ما تنساوش لي زامي تشتركوا في القناة وديروا جيم وديروا كومنتير باش ان شاء الله نحط لكم المزيد من الفيديوهات والمزيد من الدروس. شكرا. على بركة الله. كيف ما كتشوفوا غادي نتعرفوا على واحد الدرس مهم بالنسبة للسنة الثالثة اعدادي اللي هو لاكوز، يعني كيفاش نعبروا على واحد السبب باللغة الفرنسية. لاكوز كيعني السبب. Pour exprimer la cause, on utilise les conjonctions suivantes. Parce que, grâce à cause de, comme. يعني باش نعبروا على واحد السبب كنستخدموا هاد الحروف اللي كيتسموا بأدوات الربط. باللغة الفرنسية كنسميوهم لي كونجونكسيون. هاد لي كونجونكسيون هما parce que, car, grâce à cause de, comme. غادي نبداو بواحد الملاحظة بسيطة اللي هي Elle est très heureuse et elle a obtenu une bonne note. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا دو فراز ولكن هنا كيتسموا دي بروبوزيسيون. عندنا لا بروبوزيسيون الاولى، عندنا لا بروبوزيسيون نيميرو 2. غادي نبداو باول كونجونكسيون عندنا اللي هي parce que و car. هادو عندهم نفس المعنى وعندهم نفس الاستخدامات، كيعنيو باللغة العربية لأن. parce que و car elles répondent à la question pourquoi et on l'utilise quand la cause se déplace à la deuxième proposition. غادي نعطيو واحد المثال باش تفهموني مزيان. Il est heureuse parce qu'elle a obtenu une bonne note. هي فرحانة علاش؟ pourquoi؟ حيتاش حصلت على نقطة زوينة. هنا عندنا السبب كاين في لا بروبوزيسيون نيميرو 2. دونك كنديرو parce qu'il باش يعني ندلو علاش هي فرحانة لحقتاش جابت نقطة زوينة. La deuxième exemple maintenant, je n'ai pas travaillé car j'étais malade. لأنني ما خدمتش علاش لحقتاش كنت مريض. كما كتشوفوا لا كوز جاتنا في لا بروبوزيسيون نيميرو 2 جيتي مالاد، يعني السبب ديال انه ما خدمش لحقتاش كان عيان كان مريض. غادي ندوزو لا troisième exemple عندنا je ne voyage pas parce que je n'ai pas d'argent. Pourquoi tu ne voyages pas? Parce que je n'ai pas d'argent، يعني ما عنديش المال باش غادي نسافر. عندنا الكونجونكسيون واحد اخر اللي هي كوم يعني لان حتى هي عندها نفس المعنى، كيختلفوا غير في الاستعمالات. لا هي لا باسكو لا بوركوا كلهم كيختلفوا غير في الاستعمالات. كوم كنديروها فاش كيكون عندنا السبب في لا بروبوزيسيون نيميرو 1 كيف ما شفتوا قبل. الاخرين كنشوفوهم كيكون السبب ديالهم في لا بروبوزيسيون نيميرو 2، مي كوم عندها السبب تيكون في الجمله الاولى. هذا هو الفرق اللي كاين ما بيناتهم. دابا غادي ندوزو لواحد ليكزامبل في الكونجونكسيون comme le café est froid je ne le bois pas. يعني هنا لا كوز جانا في الجمله الاولى. الا بغينا نبرروا السبب علاش ما بغيناش نشربوا القهوه غادي نستعملوا لا بريبوزيسيون parce que. غادي نقولوا je ne le bois pas parce que le café est froid. هنا لا كوز رديناها في لا دوزيام بريبوزيسيون. غادي نعطيكم دي زيكزامبل هنايا باش تفهموا مزيان اكثر. غادي نبداو باول فراز عندنا اللي هي je vais rester chez moi il neige. عندنا l'expression comme هي اللي غادي ندخلوها في هاد لا فراز هادي. عندنا لا بريبوزيسيون سيبوردوني اللي هي il neige و لا بريبوزيسيون principale اللي هي je vais rester chez moi. نطرحوا السؤال pourquoi je vais rester chez moi؟ parce qu'il neige. donc باش ندخلو لا بروبوزيسيون كما قلت لكم ديجا ان كون كتجي في لو ديبي ديال لا فراز، ما كتجيش في الوسط اولا في الاخر، كتجي في الاول ديال لا فراز. دونك دابا غادي نقادو لا فراز كومبليت. غادي نقولو
Comme il neige, je vais rester chez moi. كما قلت لكم هاد la préposition كتجي في le début ديال la phrase ديال la préposition subordonnée. Comme il neige, je vais rester chez moi. Voilà la phrase complète. La préposition subordonnée رديناها هي الأولى ولا phrase أو la préposition principale رديناها هي الثانية parce que comme كتجي في le début ديال la phrase. دابا غادي ندوزو l'exemple الثاني دنا ب autre expression. Phrase الثانية Tu vas réussir, tu as fait des efforts grâce à بفضل. هنايا grâce à ديما كتجي plus le nom يعني خاص تكون grâce à موراها كيجي le nom. غادي نبداو بلا phrase la préposition subordonnée tu as fait des efforts و tu vas réussir هي la phrase principale. غادي نقولو tu vas réussir grâce à tes efforts. نجحتي بفضل المجهودات اللي يعني درتيها. Donc voilà هذه l'expression grâce à. Donc إلا جينا نطرحو هنايا la question غادي نقولو pourquoi tu vas réussir parce que tu as fait des efforts. يعني هنا on utilise l'expression parce que باش نبررو السبب يعني ديال النجاح ديالنا. Donc voilà هذا هو l'exemple الثاني. غادي ندوزو l'exemple numéro 3. Exemple numéro 3. Elle tremble, elle a peur à cause de كيفما قلت لكم grâce à cause de كيجي plus le nom يعني le nom كيجي من مور هاد l'expression. عندنا elle tremble, elle a peur. نطرحو la question غادي نقولو pourquoi elle tremble يعني يرتعش. Pourquoi elle tremble parce qu'il a peur حيت خايف يعني كيحس بالخوف داكشي علاش هو كيرتعش. دائما اكوز دو كتجي لواحد السبب اللي تيكون سلبي بحال دابا هنايا حس بالخوف يعني الخوف يعني واحد السبب اللي هو سلبي. غادي نقولوا لا فراز كومبليت elle tremble à cause de la peur. كيفما كتشوفوا هنا عندنا في لا فراز الاولى بريبوزيسيون سيبوردوني عندنا لا فراز مصرفه ولكن هنا رديناها ان نو حيت à cause de كتجي بلوس لو نو. قلنا elle tremble à cause de la peur. Voilà هذه هي l'exemple numéro 3. غادي ندوزو l'exemple numéro 4. غادي ندوزو كما قلت لكم l'exemple numéro 4. La phrase dit elle n'est pas allée au travail, elle est malade. Ce prétexte que هو l'expression اللي غندخلو على هاد la phrase هادي كتعني بحجة. elle n'est pas allée au travail, elle est malade. ما مشاش للخدمة لحقتاش مريض. دونك هنايا التبرير اللي عطاه هو انه مريض. باش ندخلو ce prétexte que خصنا نردو la préposition subordonnée هي la préposition principale. كي غادي نديرو ليها غادي نشوفو معايا كيفاش غادي ندخلو ce prétexte que باش تجي une phrase complète avec un préposition principale et un préposition subordonnée. بلوتو خصنا نعرفو كيفاش نعرفو يعني السبب. خصنا نطرحو السؤال pourquoi il n'est pas allé au travail parce qu'il est malade.
ما مشاش الخدمة parce qu'il est malade. هنا parce qu'il est c'est l'expression باش يعني نبررو السبب ديالنا. كيفما كتشوفوا ce prétexte que le malade n'est pas allé au travail. Ce prétexte que تقدروا تدخلوها في le début ديال la phrase ولا في الوسط ولا في la fin ديال la phrase. مكاينش الإشكال. غادي ندوزو l'exemple numéro 5. L'exemple dit que je te prête ma voiture, tu as eu le permis. Étant donné que je te prête ma voiture. يعني بحال أنا غنسلفك لا فواتور ديالي باسكو نتا حصلتي على permis. Étant donné que يعني بما أن نتا حصلتي على permis نقدر نسلفك ما فواتور السيارة ديالي. غادي نقولو في لا phrase Étant donné que tu as eu le permis, je te prête ma voiture. بما أنك حصلتي على البيرمي فأنا غادي نعطيك الطوموبيل ديالي. Donc voilà, هذا هو l'exemple numéro 5. غادي ندوزو l'exemple numéro 6. Dit Je vais aller consulter le médecin parce que je suis fatiguée. Donc هنايا خصني نمشي consulter le médecin ديالي لحقتاش أنا عيان. Donc إلا بغينا نطرحو la question باش تفهمو نكتر. Pourquoi je vais aller consulter le médecin? Parce que je suis fatiguée. يعني هنا درنا l'expression ديال parce que. هذا هو السبب اللي خلاني نمشي consulter le médecin. C'est que ou parce que je suis fatiguée. Donc voilà, هذا هو l'exemple numéro 6. Et وصلنا لفان ديال الفيديو. كنتمنى لكم حظ موفق والله يسهل الجميع.